هذه مازال ما جربتوهاش. البقلاوه بالشوكولا توجدوها غير في 10 دقائق، واحد البنه عظيمة وراح ديروا بها حاله في هذا رمضان. هاد الوصفة غير جربوها وكالعادة خبوها غير في عينيكم. هذا ما كان. شوفوا الحاجة الاولى، شريت اوراق الفيلو، اشروا نوعية اللي تكون مليحة. الحاجة الاولى هنايا ذوبت السمن تاعي غير بال pinceau، ما تكثروش بزاف. هنايا نحطوا هذاك السمن تاعنا ونزيدوا نطبقوا هذيك الورقة على زوج، ونزيد نعاود نحط لها السمن. ولا بصح هاد الوصفة الشوكولاتة اختي استعملت هذه تاع بالماري التاج بذوق البندق. وانا الحاجة اللي نقولها لكم كي نقولوا بالماري نقولوا البنه. نحط هذيك الشوكولا تاعي ونزيد عليها المكسرات، تبقى اختياري. درت انا الجوز والبندق وكل واحد واش كان عنده متوفر. وهنايا كيما راكم تشوفوا انا ما رانيش نلحق فيها حتى للاخير. واش راني ندير؟ راني نقطع فيها باش تجيني سوا سوا مع هذاك ال plateau. وال plateau تاعكم ما تدهنوهش بالسمن، يعني راهي l'excès déjà فيها اسمن من الفوق برك اللي راح تدهنوها باش تتحمر وتعطينا هذاك اللون شباب. بعد ما تحمرت سيداتي وسادتي البقلاوه هذه ما تعسلش، يدخلها غير ريحه العسل. هذا ما كان باش ما تجيناش نشفه. نقدروا نقولوا الوصفة تاعنا راهي لك واجدة، جربوها وحبوها والى الملتقى. سلام.